في مشهد في الامارات غريب، كلام غريب قالته الاولى على الثانويه العامه لمحمد ابن زايد عن اليمن، ازعج اليمنيين واغضب. الاولى على الدوله سواء على كافه الجنسيات وحتى على المواطنين على المسار المتقدم، ولي الشرف اني موجوده قدامك. 5 الله يبارك في حياتك. مرحبا. ونحن في جايبينك الخط يا اسد تقول لي بقول لك شيخ انه لو يبغاني اروح اليمن بروح. شوف الحين ما جالك. شوف وين تبغى عسكري مدني او حتى حرك اليمن انا ما عندي مشكله. اليمن الشقيقة والحبيبة والغالية بقى يضرب بيها المثل. حقيقة في قمة الإمارات، لو بدنا نروح اليمن هتروح تجيبي شجرة ولا تسرقي اليمن ولا تقتلي الناس في اليمن؟ بجد يعني تعملوا ايه في اليمن؟ ولا تاخدوا جزر تسرقوا جزر من هناك؟ هتبقى في العصابة اللي هتسرق الجزر. عرفت ان السمكة بتفسد من راسها، وتخيل لما يكون راسها عامل كده. هذه القصة هي جديدة من نوعها تماما. نشوف اللي قالته نيويورك تايمز عن لجوء الأمير الإماراتي إلى قطر والعهدة على الجريدة الأمريكية. انشقاق ولجوء أمير إماراتي إلى قطر. صحيفة نيويورك تايمز الأمريكية تكشف عن لجوء الأمير راشد بن حمد الشرقي إلى الدوحة. الأمير راشد هو الابن الثاني لحاكم الفجيرة، إحدى الإمارات السبع الأصغر حجما، ويعد المسؤول عن المؤسسة الإعلامية الحكومية في الفجيرة. الشيخ راشد وصل بشكل مفاجئ إلى مطار الدوحة صباح يوم 16 من مايو، وتقدم بطلب للجوء السياسي بعد أن بات يخشى على حياته بسبب خلاف نشب مع حكام أبو ظبي. الأمير المنشق كشف للصحيفة الأمريكية عن اتهامات لحكام الإمارات بالابتزاز وغسيل الأموال، وأعلن عن وجود توترات واستياء غير معلن إزاء قرار أبو ظبي التدخل عسكريا في اليمن. وقال إن حكام أبو ظبي لم يستشيروا أمراء الإمارات الستة الأخرى قبل إرسال قواتها إلى الحرب، وأكد أن عدد القتلى من الفجيرة في الحرب يفوق الإمارات الأخرى، واتهم أبو ظبي بإخفاء الأرقام الحقيقية لأعداد القتلى. واتهم المخابرات الإماراتية بإجباره على تحويل 70 مليون دولار إلى أشخاص في مصر والأردن ولبنان والمغرب ومصر والهند وأوكرانيا. الأمير كشف عن أن لديه المزيد من المعلومات التي يحتفظ بها لحماية عائلته في الفجيرة. الصحيفة الأمريكية أكدت وجود تضامن بين زعماء الإمارات الأخرى بشأن هيمنة أبو ظبي وسياستها الخارجية، وأنه من النادر أن تتسرب مثل هذه المعلومات إلى العلن، إذ يعد انشقاق الشيخ راشد هو الأول من نوعه منذ 47 عاما من تاريخ الإمارات العربية المتحدة.